كنت في فندق ومروح، تاخد ايه معاك وانت ماشي؟ لما تخش الاوضه وخصوصا لو عريس جديد هتلاقيهم محضرين لك الشبشب والروب. الشبشب ممكن تاخده عادي وانت مروح، الروب لا، من حق الفندق ما تاخدوش معاك وانت ماشي. دلوقتي انت في الحمام هتبص تلاقي شامبو من حقك تاخده، شاور جل من حقك تاخده، بلسم من حقك تاخده، الصابونه، فرشه السنان والمعجون، مكنه الحلاقه. الفوط ما ينفعش تاخدها وانت مروح. في ناس بتاخد السشوار، ممنوع على فكره. الكفر بتاع الدماغ ممكن تاخده عادي. الكوبايات ما ينفعش تاخدها. بكره التويلت عادي مفيش مشكله، ممكن تاخدها وانت ماشي. الركن ده بتاع المشروبات، من حقك تاخد ايه؟ يعني نسكافيه، شاي، قهوه، اي حاجه من الحاجات الموجوده دي. اللي ما ينفعش تاخده الكاتل من حق الفندق، الصينيه من حق الفندق برضه، التلفزيون والريموت ممنوع تماما تاخدهم. دي حركه رخمه بس ما انصحش انك تعملها. الحجاره بتاعه الريموت ممكن تاخدها وانت ماشي. الميني بار اول لما تفتحه هتلاقي مشروبات وحاجات تشربها، الحاجات دي دايما بفلوس، وهتلاقي قائمه الاسعار دايما موجوده فوق الميني بار. الورقه والقلم ممكن تاخدهم عادي وانت ماشي. جوه الدولاب هتلاقي الشماعات ما ينفعش تاخدها طبعا وانت ماشي. المخدات تنام عليها بس ما تاخدهاش وانت مروح. ملمع الاحذيه عادي تاخده وانت مروح. علبه الكبريت تعرف تاخدها وانت مروح عادي. صاحبك بقى خبرة في كل فنادق مصر، وعندي أسعار أعرفها. الفنادق 4 نجوم، فطار غدا عشاء مشروبات سناكس، الفرد بيبدأ من 1450 جنيه وطول الصيف كمان. لو مهتم ابعتلي في الكومنتات أو الرسايل وأنا هساعدك يا سيدي.